سورة الملك سورة الملك مكية مكية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك بيده الملك وهو على كل شيء قدير قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور عزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور